سيادنا السلام عليكم، مرحبا بكم في جاي بلاي بويما. اليوم غادي نشوف معكم لا سوري لوجيتك جي 502 اللي استعملتها دابا هذه مده ديال عام، ونعطيكم الراي ديالي فيها. الوغ اول حاجه، الناس اللي صريين غير ينساو هاد لوبسيون هادي حيت فيها غير اليمنيه ما فيهاش اللي صريه. اوتر شوز كتخدم اللي عنده يدو كبيره واللي يدو صغيره بجوجهم، كتجيهم كونفورطابل ومزيانه. اكزومبل ديالي انا يدي كبيره شويه و كتجيني مخيره في اللعب. التحت ديالها كما كتشوفوا فيها هاد لي بتي طابي هادو اللي كيعاونوها باش تجلسي مزيان وما تتعكلش في الطابي ولا في البيرو ديالك. هي فاش كتجي في البدايه كتكون خفيفه، ولكن عندك لوبسيون باش تزيد لها الثقالات، كتقدر تزيد لها الثقالات اللي بغيتي كيكونوا في هاد لابوكس هادي. الوغ انا بالنسبه ليا داير لها 4 لارجومون سوفيزون بالنسبه ليا. كل وحده فيها 3.6 غرام وكيجيو عندك 5. بالنسبه للبوطونات فيها 11 البوطونه، عندك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 و11. كتقدر تدفع اليمين واليسار. فوالا. بالنسبه للخيط ديالها كما كتشوفوا صحيح، ما تخافوش عليه. انا دابا عام ضارب ليا كما كتشوفوا باقي مزيان، ما ملوي ما مقطع ما مخدش ما والو. فيها لوبسيون ديال ار جي بي، هذا هو الفرق الكبير بين لا فيرسيون القديمه والفيرسيون الجديده، انهم زادوا في الار جي بي اللي تقدر تبدل لي لا كولور ديالك كما بغيتي في اللوجيسيال ديال لوجيتك اللي غادي نشوفوا من بعد ان شاء الله. السونسور ديالها كيوصل حتى 12000 دي بي اي، شيء اللي خيالي ما كنظنش شي واحد غادي يحتاجها من غير الا كان كيستعمل شي ريزوليوشن كبيره اكبر من 4K. تما غادي تحتاج شويه دي بي اي يكون خفيف باش يلاه يتسركل في هذيك لا ريزوليوشن الكبيره ديال ليكرون ديالك. كما كتشوفوا معنا هاد لا موليت، عندك لوبسيون باش كتبقى تهبط شويه بشويه بحال كاع لي سوغي، ولا كان شي صفحه طويله ولا شي كود سكريبت طويل وبغيتي تبقى تهبط بزاف كتوريك هاد البوطونه وكتوريك بحال هكا وتبقى تهبط ديفيلي بالزربه. هذه سون اوبسيون اللي كلقيتها كتنفع بزاف المرات الا كانت شي باج طويله فيك ما تبقى طا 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 تكدلها الرق وكتهبط. الو نشوفوا لي زوبسيون ديال اللوجيسيال. اللوجيسيال ديالها شبعان اوبسيونات. هنا كيقول لك واش تعزل بين لي زوبسيون اللي كاينين ديجا في لا سوري ولا لي زوبسيون اللي غادي بيرسوناليزي انت في البيسي. انا ديما عندي هادي لي اكتيفي بيرسوناليزي لي زوبسيون في البيسي. الوغ هادي كتكون اكتيفي، كتجيك كليكي هنا كتلقى لي بروفيل او لا بروغراماسيون ديال لي بوطون. بحال دابا انا باغ اكزومبل داير بروفيل اوز اللي داير فيه 1600 و 2400 3200 دي بي، وكنقدر نسويتشي بهم من لا سوري كما كتشوفوا هنا. فوالا دغيا بلا ما نكون داخل اللوجيسيال اوتوماتيكمون كيقدر يمشي. وها نتوما حتى من لا سوري شوفوا كي غادي تبدل هذه اوتوماتيكمون البروفيل. من لا سوري نقدر نبدل البروفيل، نمشي لبروفيل اف بي اس ولا نمشي البروفيل هذا باقي ما نستعملوش. يعني كل بروفيل تقدر دير فيه 3 تيب دو دي بي اي وعندك 3 بروفيل، سكي في كو لارجومون ليسباس باش تبيرسوناليزي كيما بغيتي. انا داير هذا الاوز حيت عندي لا ريزوليوشن كبيره كنزيد في الدي بي اي كندير حتى 2400، وعندي هنا في لي جو كنلعب في 1600 بركه. الا بغيت نهبط كنهبط 800 الا كنت سنايبر ولا شي حاجه. anyway هنا الا بغيتي تبيرسوناليزي كتقدر تبيرسوناليزي هنا الدي بي اي، كتعزل تزيد تنقص دير شحال النمره اللي بغيتي وتونغيستري. هذه الريبورت ريت ديالها وانا عزلت الماكسيموم باش كترافريشي دغيا. هنا كتقدر تبروغرامي لي بوطون. ولا كدير اديت وتزل شنو تقدر دير، واش تازيني ليه اون توش، واش تازيني ليه اون فونكسيون ديال لوجيتك ولا اون توش ديال الكلافي. اوسي كما كتشوفوا معنا هنا عندنا لي كولور، كتقدر تبدل لي كولور ار جي بي كيما بغيتي. عندك زباله ديال لي كولور تعزل كيف ما بغيتي، وتا هما كيمشيو على حساب بروفيل. بحال دابا بدلت هاد لا كولور في بروفيل اوز، فاش تبدل الاوز تولي هاد لا كولور. هذا اف بي اس داير روج فونسي وفي الاوز داير روج بارد، باش اوتوماتيكمون الا كان نبدل البروفيل كنشوف غير في الار جي بي كنعرفوا في اين بروفيل كاين. هنا عندك لا بوسيبيليتي باش تعزل لو تيب دو تابي اللي عندك. باغ اكزومبل واش تابي لوجيتك ولا تابي اللي قاصح شويه ولا ديفولت ولا كاع ما عجبك حتى شي واحد كتعزل هذاك الشيء لي زوبسيون ديالك كيما بغيتي. هادشي سي بلوز افونسي، بغيتي تصدع راسك مرحبا عاطينك فين. انا ما مخليه حيدو هادي، انا مخليه فاكتوري لان ماشي طابي لوجيتك، طابي اللي عندي هو سكوربيون.
الوغ بالنسبه لهاد لوبسيون هادي ديال انبوت اناليسيس كي اناليزي لي توش اللي كتكليك عليهم بزاف بوندون اون سيسيون دو جو. بار اكزومبل نديرو ستار ودخل الجو ديالك وتبقى تقصر ساعه ساعتين ما كاينش مشكل. اون فوا كتسالي كتخرج هنا وكدير ستوب، كيقولك فوالا ها هي لي توش لي بريسيتي والحمراء هي لي بريسيتي لو بلوس. سي نورمال، انا بالنسبه لي ديما الحمراء هي اللي كتكليكا لو بلوس باسكو هي ديال التير وهي اللي كتعيا دغيا لا بلوبار دو طون بالنسبه لي انا بعدا. فوالا علاش كينفع غيست افوار. الا بغى شي واحد بار كوريوزيتي يعرف شنو هما لي توش اللي كيطابيهم بزاف، او موان ها هو اللوجيسيال عطاوليك باش تستعملو. الوغ الراي ديالي النهائي الدراري بالنسبه للا سوغي سي ان تري بون شوا بالنسبه ليا، ما ندمتش عليها وتا دابا باقي ما كنفكرش نبدلها لانها باقا خدامه ليا مزيان. نقول لكم شنو الديفو، ما كاينش بالنسبه لي انا، ما كاينش. يقدر يكون شي واحد اخر عنده الديفو، لكن في هذا الوقت الحالي انا ما طاح لي حتى شي ديفو في راسي. خدامه ليا مزيان، ما كتقولش اي الله يعمرها دار. كنقدر نبدل دغيا الدي بي اي من هنا، بحال دابا الا كنتي منيش عادي ودزتي سنايبر بار اكزومبل، تقدر دغيا تورك على هاد اللعيبه هادي وكتهبط وكتطلع بلي دي بي. تقدر تبدل حتى البروفيل من هنا الا بغيتي تبدل البروفيل. الحاصل وصلنا للنهايه ديال الحلقه ديالنا، وما بقى لي غنقول لكم سيادنا السلام عليكم.